كنت ماشي في السوبر ماركت ولقيت ان كوكي جولد نزلوا رينج جديد من الحاجات المشوية، ولقيت الأجنحة فقلت أجربها وأقول لكم رأيي. يلا بينا. مبدئيا الأجنحة كتير في الباكج وحجمها معقول، وريحة التتبيلة خطيرة. تعالوا نجرب نعملها. أنا هعملها على طاسة برشة زيت. نصيحة: لما تكونوا مطلعينها من الفريزر على طول سووها على نار متوسطة عشان تستوي من بره ومن جوه. اللذيذ ان انتوا ممكن تشوها على الفحم او على شواية كهرباء او طاسة برشة زيت او في الفرن. الأجنحة طعمها حلو جدا وجوسي، والتتبيلة والشوي باينين جدا فيها. وجه في دماغي صوص رهيب ممكن نعمله مع الأجنحة دي، فاستنوا بقى الوصفة الجاية عشان نشوف الصوص اللي هنعمله مع الأجنحة بتاعت كوكي جولد.